أنا صار لي 4 سنوات أعالج بمستشفى العتبة الحسينية وما دفعت ولا دينار واحد. 52 مليار دينار عراقي أنفقت خلال عام 2025، رقم كبير، لكن قيمته الحقيقية في إنقاذ الإنسان. العتبة الحسينية المقدسة وجهت الدعم الكامل لمواجهة السرطان في مكانين مختلفين. في كربلاء مؤسسة وارث الدولية لعلاج الأورام استقبلت نحو 2000 طفل و4000 مريض فوق سن 15 عاماً، علاج مجاني للأطفال ورعاية شاملة للجميع. الحمد لله حبيبي، أمورك كلها زينة؟ من كربلاء إلى البصرة تخوض مستشفى الثقلين واحدة من أقصى المواجهات ضد مرض السرطان. أكثر من 63 ألف مراجعة استشارية ونحو 6800 حالة رقود، أرقام تختصر آلاف القصص وآلاف فرص النجاة التي قدمت مجانا بالكامل. لا نريد أن نكون مؤسسة ربحية أو نفعية، بل مؤسسة خادمة للشعب العراقي.